هي ثمرة عقل شاب سعودي تتراوح ما بين مشاريع مدنية ومشاريع عسكرية تنتظر الإفراج عنها كبراءات اختراع قبل أن تسلك طريقها نحو التنفيذ. المخترع الشاب تقدم بطلب لنيل الحماية الفكرية لابتكاراته عالميا بعدما قدم له الروس 400 ألف ريال كمكافأة، بينما رصدت شركات ألمانية 15 مليون دولار مقابل تطبيق أبحاثه على طائرات إسعاف. الزميل فهد بن جليد التقى المخترع الصغير. روسيا وألمانيا أباطرة أساطيل الطيران في العالم. نجح ابن ال19 عاما القادم من الباحة جنوب السعودية لإذهال هاتين الدولتين بابتكاراته وتطويره لطائرات مقاتلة حربية وأخرى مدنية، جعلت معهد موسكو للطيران يتبنى أفكار الشاب الصغير. والله على ابتكاري في روسيا اعطوني جائزه 400 ألف تقريبا بالريال السعودي، وقالوا اعطوني منحه دراسيه على اساس اني اكمل في قسم تقنيه الطيران في معهد موسكو للطيران، لكن عشان ظروف اهلي هنا وثاني شيء يعني صعب اني ابقى هناك وحدي، فقلت بلدي هنا اخدمه احسن. واما بخصوص المانيا الشركه دي اداها مستعدين نتبنى بحثك ده للنهايه، مستعدين. البحث ده 15 مليون، الهليكوبتر تصنيعها 15 مليون. فانا قلت ليش ما اطور تي 50 دي بصفتها ان دحين طائره ابحاث حتى باقي ما اعتمدوها، يعني دحين شغالين على ابحاث في روسيا، قلت اخليها تقلع بنفس الطريقه بدون مدرج، يعني خلاص ما يحتاج مدرج، تهبط تقلع بدون مدرج، تهبط بدون مدرج، اوكي بنفس طريقه اقلاع المكوك. هذا وسام من معهد موسكو للطيران من قسم تقنيه الطيران. ليش اعطوك هذا الوسام؟ اعطونا الوسام هذا المقاتل اللي هي تي 50 دي مقابل تطويري يعني طورته وكذا. انت طورت لهم المقاتله؟ اي. طيب انت الان تسكن في الباحه في جنوب المملكه، وين جتك كيف توصلت للابتكارات هذه؟ والله الحمد لله بحكم يعني اطلاعي شديد الطيران وهوايتي مره، يعني الطيران اعرف انواع الطيارات اعرفها، الطيارين في السعوديه ما يعرفونها. عشرات الجوائز والشهادات والأوسمة تلقاها سعيد تقديرا لأبحاثه رغم شح المعلومات التي يمكن أن تتوافر لشاب في مثل عمره. هي المركز الوطني للإحصاءات الطبية، الولايات المتحدة، الصليب الأحمر البريطاني، المجلس الأوروبي لسلامة النقل، اتحاد الدول للطرق، هذه الجهات اللي حصلت عليها. انت تعاملت معهم واتصلت فيهم؟ ايوه في خطابات موجوده هنا في مدونه اتصلت فيهم بينك وبينهم بصفتك ايش طيب؟ بصفتي مخترع، يعني بطور الشيء ده. عمل طائرات الإسعاف الجوي وكيفية تطويرها كان هو المشروع الأحدث لهذا المبتكر الصغير. يصير في باب خلفي هنا يفتح بالطريقه دي، والمسعفين يدخلون المصاب يخرجونه بواسطه حمال نقل مصابين، هذه توفر لنا تقريبا افضل ما اصلي بعد، توفر لنا 420 شخص. يعني نتيجة بحثي كامل نقدر بعد الله نوفر 27772 شخص، والوقت 44 دقيقة تفرق عن المدة الأصلية. ابتكاري يصير السيارات على طول هنا في المنطقة دي، تكون السيارة تحت الهليكوبتر، شوف تهبط في منطقة بعيدة عن الشارع، شوف المسعفين ياخذون وقت لين يوصلون موقع السيارة لأنه ما في مكان تهبط فيه الهليكوبتر. شوف ذي المشكلة اللي كانت أول، شوف كيف يمشون يقطعون مسافة 5 دقائق 10 دقائق لين يوصلون موقع الحادث وتوصل 25 دقيقة. سعيد اليوم يسعى جاهدا لتمثيل السعودية بمبتكراته في المسابقة العالمية هناك بالولايات المتحدة الأمريكية خلال الصيف المقبل. لبرنامج MBC في أسبوع، فهد بن جليد، الخبر.